مرحبا، هي انت هو اللي سمعتو. غير هو نقول هاد الناس اللي كيهضروا بزاف، هاد الناس ما يعرفوش يديوها في السوق راسهم. علاش هما ما يتوبوش؟ علاش ما يحيدوا الحظيه ويديوها في راسهم؟ واخا دابا حنا نقولوا سيدنا انا فلوسي كاملة حرام، انا خدام فلوسي كاملة حرام حرام، واعطوني انت فلوس الحلال اللي عندك، خدام داك فلوس حلال وانت لا بالحرام لا بالحلال، ما عايش بوالو، عايش عبد الحظيه. وهذا هو المشكل. انا راه ماشي كنقلل منك اخويا او اختي اللي كتهضر هذا الهضرة، ما كنقللش منك، وانما كنقول لك راه الله سبحانه وتعالى اللي كيعطي، الله اللي كيرزق، الله اللي هو عطيك مؤهلات باش تكون كاين. ربي رزقني انا، ربي رزقني واحد الحنجرة رزقها ليا باش انني كندبر على راسي، رزقني حنجره الحمد لله، هذا من فضل ربي. ربي الا قال لي في القران شوف الغنى حرام، ما نبقاش نغني، حرام عليا نغني. الا قال لي شي حاجة حرام، لا شوف الحرام الا قلت لي واش انا كناكل اللحم الحلوف؟ ما كناكلش حلوف. الشراب ماشي حرام، ما محرموش وما كنديروش، انا بالشراب ما كنشرب. اذا علاش انا الخدمة ديالها عمل، والعمل عباده. بلاصة تمشي تصلي عاد كتصلي في الجامع وما خدامش بلا ما تصلي اخويا، نوض تخدم. اللعابه راه عباده. اذا حنا الانسان كنوضوا نعرقوا كنغنيو، الفن هذا كيسمى فن. الفن انا راه ماشي كندي مع الشيخات وكنخليهم يلوزوا قدام عباد الله، لا انا فنان، انا كنغني داكشي اللي كنعرف نغني، كان عندي واحد الرسائل كنوصلهم. هذا هو عادل الميلودي. بلا ما تبقى تقول لي لا وكبرتي وحبس، شنو غنمشي ندير؟ انا مشيت للجامع، الله اكبر الله اكبر، ومن بعد راه الله ديما كبير، بغيتي ولا ما بغيتي. بحال عاش الملك، الملك عايش بيكم ولا بلا بيكم عايش، الحمد لله. الله يخليه لينا ويطول في عمره ويزيد ليه في العمر ديالو ويشافيه، كل شيء ديال سيدي ربي. ما عليكم.